السلام عليكم. جيتكم فيديو جديد بالنسبة للموديول ديال الكونتابيليتي جينيرال بروميير اني كوميرس. على بركة الله نشوفو la définition notion du bilan. Le bilan est un tableau qui représente la situation patrimoniale d'une entreprise à une date donnée, divisée en deux parties. Partie gauche comporte les emplois, on les appelle actifs. La partie droite représente les ressources, on l'appelle passif. Donc le bilan هو واحد لو طابلو كيعطينا الحالة المالية ديال واحد الشركة في واحد الوقت معين وكيتكون من دو بارتي. لا بارتي غوش فيها لي زامبلوا هي لاكتيف و لي ريسورس بارتي droite appelée passif. بالنسبة للديفينيسيون ديال سي بي سي كونت ديال لي برودوي اي شارج اللي كيتكون من لي كلاس 5 و 6. هاك est un document qui synthèse les produits et les charges كيعطينا واحد الريزومي على لي برودوي و لي شارج، يعني كنجمعو فيه كلاس 5 و 6 de l'exercice tout en dégageant les résultats au niveau de résultats. يعني بالتالي كنحسبوا لي ريزولطا. بالنسبه للميثود باش كنحسبوا سي بي سي عندنا ريزولطا ديكسبلواتاسيون كتساوي لنا برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص شارج ديكسبلواتاسيون. résultat financier produit financier ناقص charge financier. résultat courant résultat d'exploitation plus résultat financier. résultat non courant produit non courant ناقص charge non courant. résultat avant impôt résultat courant plus résultat non courant. résultat net de l'exercice et résultat avant impôt. Le résultat net de l'exercice هو le même résultat اللي كيكون عندنا في les capitaux propres à la fin de l'exercice. بالنسبة للديفينيسيون تشارج قالك لي سوم او فالور فيغسي ا دي تيغ، يعني واحد لي مونطون ولا واحد القيم اللي كيعطيهم واحد لي تيغ يعني اشخاص. بالنسبة للبرودوي قال كونستيتي لونسوم دي روسيت، يعني كيتكون واحد لي روسيت روسي اللي خديناهم شديناهم ولا او راسيفوار او كور دان اكزرسيس ديتيرميني. بالنسبة للفارياسيون ستوك برودوي كتساوي لنا ستوك فينال موان ستوك انيسيال. بالنسبة لي فلي اللي هما لي زيشونج désigne les mouvements des biens matériels، يعني les échanges يعني التغيرات هما الموفمون كيتكونوا ماتيور بروميير ستوك مارشانديز. هاد لي فلي ولا لي موفمون كيكونوا ما بين لونتربريز و لي زوطر اجون ايكونوميك. بالنسبه للديفينيسيون ديال ليفر جورنال هو واحد لو دوكيمون كونطابل كي كومبورت لي زوبيراسيون دو بيلون، يعني كتكون من لي زوبيراسيون دو بيلون عندك الاكتيف و الباسيف اون بليس دي زوطر اوبيراسيون اللي كيكملوا لنا لو جورنال. بالنسبة للديفينيسيون ديال البالونس dernière définition هاك واحد دوكيمون كي نابا ان كاركتير جوريديك اوبليغاتوار، يعني ماشي ضروري قانوني. قالك سون ريكابيتولي قالك تو لي كونت دي غران ليفر، قالك هاد لي كونت ديال الغران ليفر ا اون دات دوني. قالك هاد لي كونت سون كلاسي دون لا بالونس، يعني كيتكلاساو في لا بالونس من لو بروميير كونت يعني من لا كلاس 1 تا كلاس 6. Elle joue un rôle dans la mesure où elle permet d'assurer le respect du principe de la partie double. قالك هاد لا بالونس هادي عندها واحد الدور مهم اللي هو كيمكننا باش يحتار لنا القانون ديال لا بارتي دوبل، هي ليكيليبر ما بين الاكتيف والباسيف. هكذا كنكون وصلنا لنهاية هاد الفيديو بالنسبة للبارتي تيوريك ديفينيسيون ديال لي تيرم دو لا كونطابيليتي جينيرال.